الله. تحياتي الناس الغربة جميعا، حراقه ولا اللي خدامين ولا اللي مقيمين، تحياتي لهم لكل الناس الغربة، ربي يحفظهم وينورهم، يعطيهم الخير والعافية إن شاء الله بربي. تحياتي لخوتنا وجوارينا وأحبابنا وأصحابنا التوانسة، الليبيين، المغاربيين، موريتانيين، كل يعني العرب خوتنا، تحياتي ليهم وربي يحفظهم وينورهم، وإن شاء الله ربي يرزقهم يعني الطيب والهنا إن شاء الله بربي. ربي يحفظ خوتي جميعا، الله يعطيكم الخير والعافية إن شاء الله، وربي يبارك فيكم وفي صحتكم وفي أهلكم وفي مالكم إن شاء الله يا ربي. ونتمنى ان شاء الله، رانا في شهر شعبان، نتمنى ان شاء الله يجينا يعني بالخير والبركة والحسنات والغفور ان شاء الله. ربي يحفظ خوتي ان شاء الله. وجماعه راهم يقولوا لي راك تجي متاخر، انتم ما كمش عارفين بوجمعه باللي يكون عنده امورات، يكون مسافر، بالك يكون في بلاصة بعيده، بالك يكون. الله غالب يا خوتي، الله غالب. انا علاه انا كرهت انا بها نقول نجي بكري، الله غالب، هو ربي اللي على باله. ربي يحفظ خوتي ان شاء الله، ونتمنى ان شاء الله ويكون عندنا دعاء ان شاء الله مستجاب يا ربي. الناس اللي راهم مغبونين، الناس اللي راهم في السجون، الناس اللي راهم يعني بين اربع حيطان، ربي يفك سراحهم، ربي يطلق سراحهم، ربي يفرج عليهم ويفرج على جميع يعني الناس اللي راهم يعني في السجون. ربي ان شاء الله نتمنى وان شاء الله الى عندنا دعاء مستجاب ان شاء الله يا ربي، ربي يطلق سراحهم ان شاء الله يا ربي، وربي يحفظهم ان شاء الله، والله يقضي مصالحهم ان شاء الله يا ربي، وربي يحفظ خوتي ان شاء الله. وتحياتي للجميع، وربي يحفظكم وينوركم، ربي يحفظ خوتي ان شاء الله. والناس اللي راهم يقولوا لي افتح بكري، راني قلت لكم خوتي، خطرة انا يجيني امر ولا تليفون ولا تجيني حاجه، الا بغيت ربي هيا نروحوا لبلاصه فلانيه ولا هيا نروحوا عند فلان، انا ما نقدرش نقول ما نروحش ولا هذيك، الله غالب. هذا هو المشكل تاعي تاع ال retard، هذا هو المشكل تاعي تاع ال retard، وسامحوني، الله غالب، سامحوني. ربي يحفظ خوتي ان شاء الله، الله يحفظكم، الله ينوركم، الله يعطيكم الخير، ربي يبارك فيكم ان شاء الله. ارجعوا نشوفوا كاش حاجة، كاش ما هكا، كاش ما معليش. المهم خوتي، بغيت غير نقول واحد الكلمة ونقول واحد الملاحظة برك، وان شاء الله الناس تفهمني ان شاء الله. ان شاء الله انا حنقول كلمة ممكن كاين اللي يزعف مني، ممكن كاين اللي يقول لي عندك الحق، هذه عقليات وهذه كل واحد كيفه، ولكن انا راح نقول واحد الكلمة خوتي، رحمه على والديكم، رحمه على اماتكم، سامحوني في هذه الكلايم اللي رانا حنقولهم، سامحوني يا خوتي، رحمه على اماتكم. بوجمعه يعاون الناس المرضى، الناس اللي محطمين، الناس اللي الله غالب. بوجمعه ما يعاونش واحد، ماشي ما نعاونش، الله غالب. لو كان جات بيدي انا ما عنديش بنوك، انا ما عنديش يا جماعة ملاير يا جماعة، انا ما عنديش مال الدنيا وما انا ماذا بيا، ولكن خوتي انا ما تحرجونيش. واحد باغي يعمر حانوت يجي يحوس عليا، هاو على ابليس، هاو اتقوا الله. هاو واحد باغي يتزوج يجي يقول لي بوجمعه زوجني، وماكش مدبر انت امور الزواج. اخوتي ما تزعفوش مني، رحمه على اماتكم. انا راني نقول غير انا نقول غير هكا وخلاص. كاين ناس راهم يقصدوني في امور، هاو هاو نعلو بليس اخوتي، هاو اتقوا الله. هاو هذه يعني normalement انت تعاوني، كاين شي ناس normalement انت تعاوني، normalement انت تعاوني، ماشي جات تقصدني. خوتي رحمه على اماتكم وسامحوني، انا عارف بلي كاين شي ناس يزعفوا، كاين شي ناس راهم يزعفوا، بصح ما تزعفوش مني الا بغيتو ربي، الا بغيتو ربي والعقبه زينة وهذو عواشير، ما تزعفوش مني. بوجمعه نهار اللي بدا وقال نعاون باذن الله وربي هو اللي يعاونني، قلنا بالمرضى، المرضى يعني الناس الغالب راهم محطمين، كاين اللي ما صابش حتى شيء ياكل وربي قدر عليه المرض، هذا هما الناس. بصح انايا كاين شي ناس راهي تقصدني في امور يا جماعة، نعلو بليس يا خوتي، رحمه على اماتكم، رحمه على اماتكم، رحمه على والديكم، رحمه على والديكم. وكاين كاين نعطي واحد الملاحظة فانيك، او انت يا تروح تتكفل بولاد ومن بعد ما تقدرش عليهم، لو كان النهار الاول ما تتكفلش بيهم، النهار الاول ما تتكفلش بيهم، تقول انا نتكفل بفلان ولا نتكفل بهذه ولا نتكفل بهذا، ومن بعد ما تقدرش عليه، مش قادر عليه، ما تخسرش كلمتك مع الناس. خاوتي نعلو بليس وتقول له، انا راني نقول ونعاود. انا ما عنديش بانكا، انا يا ما عنديش مال الدنيا، انا ما عنديش مال قارون. وربي يحفظكم وفهموني. الناس اللي راهي تجي ونهار كامل هما يقبض واحد ولد عمي، واحد يقبض ولد عمتي، واحد يقبض امه، واحد يقبض بابا، واحد. يا خاوتي نعلو بليس، يا خاوتي نعلو بليس، نعلو بليس. انا كي قلت نعاون ومستعد نعاون وما زلت نقول في كلمتي، بصح ماشي انا قلت الناس كاع اروحوا مرحبا. كلمة سامحوني، علاه كشغل حرجتوني بزاف، حرجتوني خاوتي، حرجتوني، حرجتوني والله لا حرجتوني والله. رحمة على اماتكم، رحمة على اماتكم، رحمة على اماتكم، وسامحوني، راح سامحوني. لو كان بيدي والله ما نرجع واحد، كون جات بيدي. ربي يحفظك يا غالي، ربي يحفظك يا غالي، ربي يحفظك، الله ينور، الله يسلم لك اميتك. الله يحفظك يا غالي، الله يحفظك يا غالي، الله يحفظك والله ينورك. وما ننساش خويا الجزائري فاني، ندعو له لامه الله يشافيها والله يعافيها والله يرفع عليها البلا والبلاوات باذن الله، والله يشافي جميع المرضى، الله يشافي جميع المرضى. وربي يحفظك خويا غاني، واحلى غاني، وانت اسمك غاني، وربي يغنيك من حيث لا تحتسب، الله يغنيك ان شاء الله. ربي يحفظ خويا خاوتي، وسامحوني خاوتي لا كاش ما راني نغلط في كاش كلمة ولا. رحمه على اماتكم، رحمه على والديكم، رحمه على اللي عزاز عليكم. سامحوني، انا نحوس قلت نعاون الناس اللي محطمين، الله غالب، الناس اللي الله غالب لا حول ولا قوة. ويا كي تجي تسيب نص كاع الناس راهي مضراره. انا لو كان جات بيدي يا حسراه، ربي اللي عالم، كان جات بيدي ربي اللي عالم، ربي سبحانه اللي هو ربي حي حي. يا خويا العزيز، عمره مقبولة ان شاء الله، عمره مقبولة ان شاء الله، عمره مقبولة ان شاء الله. الله ينورك، الله ينورك، الله يعطيك الخير، والله يعطيك الخير، والله يفرحك، الله يفرحك، الله يفرح خويا، الله يفرحك ان شاء الله، الله يفرحكم جميعا، الله يفرحكم جميعا، الله يفرحكم جميعا، الله يفرحكم جميعا، الله يفرحكم جميعا. ومانا خوتي خير شاهد عليا، خير شاهد، خير شاهد هو ربي سبحانه. فوق هذه الكلمة ما نقول والو، خير شاهد هو ربي سبحانه. لو شاهد في القلب اشتا كاين، وبو جمعة شي يتمنى، وشتا يبغي، وشتا راه باغي. عاول ربي وسامحوني، وسامحوني. وسامحوني، وسامحوني.